الحمد لله، هذا بينوا اللاعبين انهم عندهم مستوى وعندنا فريق قوي، رغم ما يقولوا les intermittents، يقولوا لهم فرنساويه les intermittents du spectacle تاع les plateaux. هذا هو، بينهم الفريق واش كاين لما يكونوا في ظروف تاع le jeu professionnel، تكون ارضية مليحة ويكون ملعب مليح ويكونوا منسجمين، هذا هو. يعني تشاكر هو اللي رئيس الفاف على كل حال تصريح. لا، ماهوش تشاكر، ماشي تشاكر، اللاعبين في ظروف عادية ولاعبين في ظروف غير عاديه. On est content، تاهلنا للدور المقبل، وان شاء الله نبداو نشتغلوا باش نحضروا الافواج بطريقة جيدة على اساس ان شاء الله نوصل لكاس العالم للمرة الثالثة. Normal، حنا on est dans une situation normale، y a des gens qui sont pas dans une situation normale، حنا on est dans une situation normale. هذا ما كان. Il faut demander ça aux intermittents du spectacle. وفقنا في اللي جاي. شوف كيما تحب انت.